تاكسي مربوح. Oui, bien sûr. Bien sûr, تفضلي. مدام مرحبا بك معنا في الطاكسي المربوح. Donc راح نوصلوك. En même temps, on va vous poser des questions si vous voulez bien sûr participer dans notre jeu. Ah, d'accord, là c'est filmé, c'est Oui. ça? Ah, d'accord, merci beaucoup, parce que je me suis dit c'est trop huppé, c'est trop classe. Merci beaucoup. Peut-être que ce sera pour la prochaine fois. C'est pas grave. Très aimable à vous. Merci beaucoup. Je vous en Allez, prie. à la khair. Au revoir. Je me suis dit, je suis à New York. Allez, au revoir. تاكسي مربوح. شكون اللي راح يكون معنا chanceux اليوم ويربح une petite somme d'argent؟ يلا. Allez, on va chercher le suivant ودرك نشوفوا شكون bien sûr المحظوظ المحظوظة اللي راح يربح معنا مبلغ 20,000 دينار. هاي. طب الواد تفضل خويا، اطلع تفضل خويا. مرحبا بك خونا معنا في طاكسي المربوح. نوصلوك لباب الواد وتربح دراهم، حاجة مليحة. Allez, vas-y, تكل على ربي. Bon, ال principe du jeu تاعنا راح نبوزيكم quelques questions وتريبونديو لي. C'est bon, راكم واجدين؟ بدات ولا مازال؟ اه c'est bon بدات. On touche pas, on touche pas. نفهمكم شويه في le jeu. كاين 5 questions. La première 2000 dinars, la deuxième 4000 dinars, la troisième 6000 dinars, la quatrième 10 000 dinars ou la cinquième 20 000 dinars. و à partir de la deuxième question, عندكم la possibilité de prendre des jokers. عندكم 3 jokers. Le premier c'est de changer la question, تغيير سؤال. الثاني تخرجوا تسقسوا اي واحد برا. والثالث appel téléphonique، تعيطوا لي من تحبوا. واجدين؟ صح. السؤال الأول يقول: ما هي أصغر دولة عربية من حيث المساحة؟ Oui. قلت لي دولة عربية. أصغر دولة عربية من حيث المساحة. قطر. خذ وقتك واعطيني الجواب الصحيح. عربية. La première question, elle vaut 2000 dinars. 2000 دينار. هاي. قريب قطر ولا راهو بعيد؟ هذوك الجوايح. هاي أنا عاونتكم شوية. تاع الإمارات. أبو ظبي. أبو ظبي لا. كبيرة. الكويت. ما تمدوش les réponses هكا عطوا، لازم تكونوا متأكدين باش نفاليدي la réponse. عطونا une bonne réponse. هاي la première باش نجوزو la deuxième étape يكون عندكم 3 jokers تقدروا تربحوا أكثر وأكثر. هاي. ودابا جاوبنا سيدي. دولة عربية. لا ما جاوبتوش نحطكم، لازم تجاوبوا. تونس. قال لك هذيك الجوال تاع ابو ظبي تاع قطر. عطيتكم un indice déjà. تاع قطر. انا قلت لك déjà جهه الخليج العربي. Donc صح، نزيد نعطيكم un deuxième indice, je vous aide, ما نخليكمش هكذا. تبدا بالبا. تبدا بالبا. Oui. بحرين. ممتاز. Très bien, très bonne réponse. Donc vous avez 2000 dinars, 2000 dinars. صحتكم. الله يسلمك. الله يسلمك. Voilà. نروحوا la deuxième question؟ ان شاء الله. Très bien. Voilà. ما هو عدد العظام الموجودة في جسم الإنسان؟ عندكم 4 propositions. 307, 206, 250, 150. Donc هنايا le joker, le troisième joker اللي عندكم تاع تغيير سؤال, on peut le changer ونديرو un 50 50. نقدر نحل لكم deux propositions. Ah, 50. نديرو un 50 50, très bien. Donc 50 50, نحط لكم deux propositions هكا ونخلي لكم les deux autres, نخلي لكم 206 et 150. 206. 206 آخر كلمة. متأكد؟ ان شاء الله. 206 نثبتوا؟ إن شاء الله. Très bien. Donc 206, c'est la bonne réponse. Voilà. Et ça marche. Voilà. Donc راكم 4000 dinars. Voilà. السؤال تاعك. La troisième question هي, elle vaut 6000 dinars. 3000 dinars. أول مش بهذا كيما راهي دركا, mais لعبوا بلوطه منا و الله أعلم، الله أعلم، إنجلترا. في عرب ولا؟ Vous avez trois jokers. عندك trois jokers. نحيت واحد 50 50 خلاص utilisé ناه, donc بقاو لك زوج. عندك soit appel téléphonique, عيط لاي واحد تحب. ها؟ تحب تعيط من عندك، تحب نعطيك تعيط كيما تحب، ولا نحبس سقسي اي واحد في البر. شوف، نزيد نعطيكم un indice, c'est avant 500 ans. Avant 500. 500 ans. باش نحي لكم ما تبداوش تخمموا تقولوا بالك البريزيل بالك, voilà, راني ساعدتكم بزاف. C'est avant 500 ans. انت شوف كي تبدا تخمم تقول شكون هاد الدولة هذه اللي عندها هاد العراقة. ايه قاعد. Voilà, avant 500 ans. شوف. Jusqu'à 20 000 dinars. البلاد. هاي. البلاد الكبيرة. سؤال ما يتبدلش. عندك deux jokers, عندك appel téléphonique وعندك نقاريو نروحو نسقسو اي واحد برا هنا. C'est pas évident. عطيلو سؤال بالك يكون على بالك يعطيك الجواب. هاد la question. Ça va, mais On remonte à une époque. Oui, à 500 ans. C'est un pays puissant. ماريكان هو اللي عطيني جواب ونثبتو. جاي في امريكا. ما نقدرش نزيد نقول لك حتى حاجه، خلاص عطيتك un indice، قلت لك avant 500 ans, 500 عام, donc vraiment هذه لازم تكون امبراطوريه عظيمه. هاني جيت نعطيك un indice واحد اخر. انجلترا؟ لا، انت قلت انجلترا، امبراطورية عظيمة، بريطانيا؟ Non. ما امبراطورية. تنساوش utilisez les jokers تاعكم خير من اللي يروحوا هكذاك. Vous avez deux jokers. صح، لو كان ت utiliser هاد le joker وما يعرفوش يروح لك. يروح le joker، يبقى لك un troisième joker. صح، خير من اللي ت répondi وما تجيبش كامل. Il vaut mieux utiliser les personne jokers. âgée باك هي اللي اول من لعب كره القدم. هذا شوف كاش واحد هنا. شوف، انا صغار صغار هادو ما كنا نديرو التليفون هذاك. ظاهر، non، ظاهر. زهير. Peut-être. كش واحد يعرف بالك التاريخ والرياضة وما يعرف sport يعرف. هو peut-être هو يبغى ظاهر. ايوه. Beaucoup plus على كريستيانو. كريستيانو. أول من لعبوا كرة القدم، من هو أول بلد لعب كرة القدم؟ هذا هو الجواب تاعك؟ هذا هو الجواب تاعي. ما نعرف هاد البلاد. نيمو. ده نيمو. Dommage, c'est pas la bonne Réponse. réponse. Voilà, c'est pas la bonne. خلاص ça y est. معليش راك ربحت معنا 4000 دينار. C'est les Chinois. Chinois. Oui. الصينيون هم أول من لعبوا كرة القدم. Les premiers. انا شفت ما سمعتش بريطانيا والله اعلم. والله اعلم. الله اعلم. Avant 500 ans. 500 ans. صح بزاف يروح عقلك تقول بالك بريطانيا، بالك les Brésiliens، بالك هما اللي في Voilà. Mais non. Malheureusement. معليش. معليش. شاركنا. شاركنا. Voilà وربحتوا معنا bien sûr. يعطيكم الصحة. الله C'est يسلمك. la première fois. ربحتوا معنا 4000 دينار. Voilà, c'est déjà ça. يعطيكم الصحة. حبس فلاشي. تحبس فلاشي voilà. شنو؟ خدونا الشناوة. Photo, ouais, photo. شوفي coucou، شوفي coucou ماما. ديري هكذا، ديري. ديري bye bye. قولي لهم يعطيكم الصحة. قولي لهم طاكسي المربوح. قولي مربوح. المربوح. Non, touche pas. لا، touche pas. قولي طاكسي قولي المربوح. طاكسي قولي المربوح. الطاكسي المربوح. دير لهم bisou، دير لهم bisou، قولي لهم bye bye. قولي لهم صحة رمضانكم. Non, on touche pas, on touche pas. Non, non, non. لا معليش. قولي لهم bye bye، يعطيكم الصحة، صحة رمضانكم مني. Voilà. يا صحة رمضانكم. يعطيكم الصحة. الصحة. بارك الله فيكم. وصحة رمضانكم. الله يسلمك. بارك الله تفضل. فيكم. يا ميرسي. De 4000 دينار. يا خويا بارك الله فيكم. بارك الله. يعطيكم الصحة. الله يسلمك. وكم وصحة رمضانكم. قلنا واش حدير بهم؟ ان شاء الله باذن الله ندوزو بهم ونشوفوا ان شاء الله طفلة. والله شي 4000 دينار. C'est pas gagné. C'est pas gagné. يعطيكم الصحة. انتم يعطيكم الصحة على هذه الحصة. وان شاء الله يكون بصحة رمضانكم وكل الشعب الجزائري صحة رمضانكم. الله يسلمك، يعطيك الصحة. يعطيكم الصحة. على خير. سلامة صح. شكراً. صح.